رح فرجيكم شو هو الشي. شوفوا يا انتم ما بتتخيلوا شو بجنن سيدي. وفيه راديو وبيشتغل بلوتوث كمان، وإذا نحط فلاشة أو شي. اسمعوا اسمعوا انتم لو فيني سمعكم الصوت بجنن. بتحسوا ايام، بتحسوا حالكم بايام الزمن الجميل. وشوفوا شو حاطه على الشاشة، يعني احلى ما تضل هيك، يعني ما عم تسمع على شيء. شايفين اللوحة؟ شو رايكم؟ يا ليكو ليكو شو حلو بجنن. بالله عليكم شو رايكم؟ أمان اسمعوا اسمعوا هيك والله. معملكم يمكن تشوفوه عادي او هيك، بس انا بحب كثير هالقطعه. شوفوا كعكاتي، وقفي وقفي وقفي. شايفين؟ بقى رح كفيهم. بلش شوي. تعالي تلفي هون. ما والله الصبح هونيك قال لا هون عم بحكي مشان نتكلم مع بعض. وين هونيك قصدك؟ بهداك الماء؟ إذا بدكم بروح أنا معكم لهونيك. ماشي. انتوا قاعدين هون ولا أريح؟ شو؟ هونيك أحلى. لا والله هون أريح للظهر. هونيك بنشوف الزلمة قصدي. لا والله الصراحة هونيك ما أحلى، في خراب، خلينا لكن هون. هونيك بيوجع الظهر، هون عادي. فروحي الماء. وقفي حطي سوى تاخذ الكعكة. شوف هيدا صرت عاملة 3 صواني. خلص يلا خذيهم، الماما بتلف ورق. ان شاء الله يومين باذن الله المفروض نخلص. رح فرجيكم والله ما عنا شيء بيغضب على القلب، بس يلا شوفوا. رجعنا مدينا كله جديد. شوفوا التكسير هون ربع قلبي اقسم بالله. هي من هيك ماما بدها تقعد عمال المسبح من هديك القعدة اللي هونيك لعند المطبخ، بس المنظر ما بيساعد للصراحة، في كتير خراب وتكسير يلا القعدة هون حلوة. هلا هون عم نقعد. اليوم حكيت مع حدا يجي. يا حبيبة قلبي ريتك تسلمي لي ان شاء الله. ايه من عيوني اثنين. هيك رح فرجيكي التبلة تبعت لي يالانجي. هلا الماما عم تعمل يالانجي. شوفوا، شوف رز وبقدونس وبندورة وفلفل أبيض وزيت زيتون ودبس رمان حامل ومعلقة قهوة. أهم شيء القهوة، كأنه ما مكترين. والله أنا ما شايفة فيها قهوة. معلقتين كبار. عن جد؟ ايه ليمون حامض ودبس رمان. بس من اسرار اليالنجي وطعمته تحطوا بالتبلة قهوة، معلقتين قهوة تركية، من نسكافيه سريعة التحضير، القهوة التركية حطوا معلقتين. لأرجع أقول المقادير. رز مثلا لكيلو رز 4 باقات بقدونس، شي 4 5 حبات بندورة، هاي على الذوق كمان يعني، بس هيك نحن بنحط ليمون. أهم شي باليالنجي احذروا شو القهوة، حطوا مع التبلة قهوة وكلوا وكلوا وادعوا لنا. يعني 200 حامضين، دبس رمان، كاسة زيت زيتون. شو ماما ما حطيتوا بصل وثوم؟ بس بدهم مش عاملين بالفريزر. وإذا ولا بيصير لهم شيء. بصلة ناعمة كتير، كم سنة ثوم، وفلفل أبيض، ومعلقتين قهوة، وأكلة. كل ما كان حامض كل ما أطيب. حتى هن عم يطبخوه يحطوا دبس رمان. ايه، واثناء الطبخ لما بنحطه بالطنجره بنحط له زيت زيتون ودبس رمان كمان، عرفتوا، مع الملح. شوي بطاطا. ومن تحت احذروا كمان شو بنحط بالطنجره من تحت، بطاطا هيك مدوره بنحطها تحت، وبنصطف فوقها، بنصطف فوق اليالنجي ورق العنب. اكله اكله. واحذري ماما انا شو بحب، بحط كيس فول حب بحطه فيها. فول الحبة هو مع اللحمة. مع اللحمة كمان بحطها أنا، إيه كتير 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 طيب، هيك بيعطي حموضة كتير. ولك أنا إذا بحكي لكم الله يساعد، وآخر شيء آخر شيء تكفي. أنا بهالزمانات عاملة حادث بلبنان، فعندي إصابة بظهري، عندي فقرتين مكسورين، فقرة مكسورة وفقرة يعني عم تودع كانت، فما بقدر لف ورق وهيك، صعب كتير علي. فكنت اشتري جاهز والله. هلا الماما الله يخلي لنا اياها ويخلي لكم امهاتكم، والله لفت لنا ورق عنب بكفينا لرمضان ورمضان كله. طيبة. هلا نحن عنا يلا نجيب الفريزر صح؟ صيبة عنا ولا ما في؟ بالعادة نحن بنجيب جاهز والله، أنا اللف كتير بيأثر على ظهري. وهلا عم تلف اليالنجي. وعملنا شيش برك صحي؟ عملت هيك كومة شيش برك. شو؟ الكبة. الكبة أنا ولي ما باكل هم، بس إذا بدكم بنعمل. قلت لها من امتى ما باكل. ليكو إذا عم تسألوني ليش عم بشتغل بدون gloves، بدون كفوف، لأنه هيدي العجينة بدها فرك، بدها قوة، لأنه أنا ما بعتمد على المي تكمشها، عرفتوا كيف؟ مشان ما تطلع قاسية. فإجبار. بس مكيف الصالة. ايه شو رأيكم بالفونوغراف؟ بربكم مع العالم يا بجنن صرعتهم. ومكيف الصالون رجع وقف. هل من حكيت مع الشركة اجت شافته على اساس في ماس. هلا رح ارجع احكي معهم خليه يجوا يشوفوه. هيك لازم تكون. يا انا شوبت ما هون لهون. شوفوا ما شاء الله قد طلعوا الكيلو. شوفوا كعكاتي. وشغلت الفرن جهزته. صرعتهم بالبيت صرعتهم. وحلاوته مثل ما قلت لكم بيشتغل على كل شيء. هلا ناطرة بس يحمى شوي مشان نبلش شوي. الماما لسه ما خلصت هي وصبا. شو عاملين؟ شو بدكم تعملوا؟ ما شاء الله كيلو طحين. هلا حطيتهم هون. اول شي بشويهم لهدول وبرجع بفضي منهم. انا خلصت مهمتي وخلصت كعكاتي. شوفوا ما شاء الله الكيلو قد ايه طلعت. شوفوا 5 صواني رح تكفي. لازم نعمل شي تاني. هلا بجميع الاحوال نعمل جاط فتوش نحن على الغدا، يعني شو ما كنا عاملين الفتوش لازم يكون هلا والله نحن عنا من امبارح عملنا معكرونة بالصينية لسه عنا، بس شكله حاضر. والله ما بعرف شو هنعمل. راح الزلمة اللي عم يشتغل بالهون. لا والله ما راح. ليك وين؟ هي مفكرة انه ما رح ننتبه. ماما ما في الا معكرونة، يعني بدنا نعمل شي شغلة غدا. مصيبة زعلت كثير، اخذ على خاطره يعني. خلاص بلكي المسألة كان. كل العيلة بوسي يا خيي. ايه كل العيلة. ما بتوقع، ما بعرف اذا بتروح ميرا ولي ما. هلا لولو ونانا رح ناخذهم بجميع الاحوال. اجوا البنات كلهم ملكان، طلعوا يغيروا يبدلوا. والله لازم نعمل شي شغله غدا. تعالوا نسال الماما لنشوف. ماما بدنا نروح على الطربوش. ولا بتطلعوا لنتعشى بالليل شي محل؟ اكيد. وطي الصوت نتفي صغيرة سيبا. شركات مشتركة مساهمة مقفلة سورية. شو كان اسمه صبا؟ فصول 4. كنا على ضيعة ضايعة، بس نحط الأكل نشغله. أول شي باب الحارة. صبا تعبت تاخذ break. يلا يلا، ما شفتي أنا عملت الكعكات كلهم؟ اشتغلي ساعدي أمك. شو هيدا؟ والله ظهري بيوجعني. لا ما خلش. بس بعدي هيك. كلكم ما عجب الحق. ماما بقعد بساعدكم. شو؟ شو العنصرية بين البنت الكبيرة والبنت؟ لا صغار يعني. يا ابو هشام. يارا اكيد رح تروح. الصادر 16 نيسان 2001. ليكو عشو عم نتفرج تحبوا الله. بس قعدنا على سمعتي؟ نور 40 وحدة ورق عنب. هي عملت يالانجي كرمالك. وعملت ورق عنب اكثر منها كرمالك. هاي المشاكل الأزلية. لك راحي غرفتي الزونة.